اساليب النصب كثرت وصارت كلش هواية وتنوعت الطرق، والحراميه صاروا يتفننون بهذا الموضوع. تعالوا اليوم اشوفكم فد طريقه جديدة دا يتعاملون بها النصابين على الانترنت. هذا الشخص اسمه هانج دومار، تمام؟ هانج دومار، تذكروا الاسم. دز لي على الفيسبوك قال لي: عزيزي احمد نبيل، لقد كنت ابحث عن شخص يحمل الاسم الاخير نبيل، لذلك عندما رايت ملفك الشخصي على الفيسبوك كنت متحمسا. انا السيد تشونغ وي. هسه يقول انا اسمي تشونغ وي وهو هانج ديومار. المهم، هاي اول سالفه. طبعا موظف بالبنك في بانكوك تايلاند. اعتقد انها رغبة الله، لدي مناقشة عمل مهم وما اعرف شنو هالسوالف. حلو. يقول لك المرحوم لامار نبيل مواطن من بلدك. اكو واحد عراقي اسمه لامار، غلسنا عليها، كان يشتغل بتجارة الذهب ببانكوك وحط وديعة بال2007.